هاك علاوي، صدق لو ما صدق، يوم 14/7 تموز. هاك علاوي، بابا هسه سكتت. هاك علاوي، صدق لو ما صدق، يوم 14/7 تموز. هاك باع مطر زخ. هاك هاي قاعد فاضت مطر. علاوي شوف انا وين بالدوام، قباط دجله. هاي شوفها دجله الخير. هذا هاي رجعت حمطت هسه.